في اليوم ده عينك هتشوف حاجة عمرها ما شافتها قبل كده. انت بس اللي هتكون شايفها، وده لأن بصرك في اليوم ده تحديدا هيبقى حديد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. لحظة موت أي إنسان القرآن الكريم وصف اللحظة دي، وصف حاسة البصر تحديدا بإنها هتبقى حديد. طب اشمعنى الحديد؟ قبل ما نعرف السبب خلينا أقول لك الأول إن الحديد مش من ضمن عناصر الكرة الأرضية. الحديد هو العنصر الوحيد على كوكب الأرض اللي ربنا سبحانه وتعالى أنزله من السماء، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد. من قوة بصرك الحديد في اليوم ده، بصرك هيخلي عندك القدرة إنك هتشوف حاجات أو كائنات محدش غيرك هيعرف يشوفها. وصف بصرك بالحديد مش مجرد صدفة، لأن بصرك لما يتحد بعنصر الحديد ده بيديله خاصية جديدة بقدرة خارقة للطبيعة، وكأنها زي ما بيسموها سوبر باور. وتمكنك الخاصية دي أو القدرة دي إنك تشوف اللي عمرك ما شفته، واللي غيرك لو قاعد جنبك عمره ما هيشوفه. ملك الموت. القرآن الكريم معجزة كل العصور والأزمنة، قدم وصف دقيق للحظة اللي هيمر بيها كل إنسان، والوصف ده كان من قبل 1400 سنة. صلى الله عليه وسلم. فبصرك اليوم حديد.